بدايه مثاليه للنادي الاهلي واداء مقنع قدمه النادي الاهلي النهارده قصاد جورماهيا الكيني. انا مش هتكلم لان ناس كتير هتقعد تقول لك ده المستوى بتاع الفريق الخصم مش قد كده. انا هتكلم في نقطه معينه وهي تطور اداء بعض اللعيبه اللي بيأديه مارسيل كولر مع لعيبه النادي الاهلي بشكل كبير جدا، وابرزها رامي ربيعه. رامي ربيعه يا جماعه لو نلاحظ في الفتره اللي فاتت اصبح لاعب بيساهم بالاهداف. النهارده الهدف سهل، واحد يقول لي ده كمل على الكوره ماليش فيه. لما تيجي تبص على رامي ربيعه واداؤه في الفتره وفي الموسم اللي فات بشكل عام، الراجل ده تطور. انا كنت اكتر واحد بنتقد رامي ربيعه، لكن رامي ربيعه دلوقتي تحول الى مدافع كويس جدا. رامي ربيعه في مباراتين منتخب مصر في تصفيات كاس افريقيا قدر يحرز هدف في مرمى الراس الاخضر ويصنع هدف عالمي في مرمى بوتسوانا لصالح تريزيجيه. رامي ربيعه النهارده بيحرز وبادئ موسم مثالي الموسم ده بانه بيحرز هدفين وبيصنع هدف كبدايه موسم يعني. والموسم اللي فات قدم مستوى كويس جدا جدا الى جانب محمد عبد المنعم. هو ده اللي بيعمله مارسيل كولر مع النادي الاهلي، وهو تطور اداء اللعيبه اللي بنشوفه في بعض اللعيبه من ضمنهم رامي ربيعه. علشان كده بجد لازم رامي ربيعه ياخد حقه ان هو بيقدم مستوى